partager معكم اليوم ان شاء الله العسل. عندي هنا قالب السكر فيه 2 كيلو، عندي هنايا واحد الحبيبات ديال القرنفل، وعندي حامضه. يمكن لكم قالب السكر تعوضوه بسنيده. خديت القالب السكر وقطعت هرستو كيف ما شفتوا معايا، وزدت عليه ايطرو ديال الماء طايب. الا كان عندكم الوقت يمكن لكم ديروا غير الماء بارد حتى يذوب لكم واحد شويه عاد فاش خدموا به. صافي، هنايا غادي نحرك هذاك السكر مزيان حتى كيبدا يذوب. صافي، وغادي نزيد عليه الحامضه، غادي نقطعها هكذا les tranches كيف ما كتشوفوا معايا. عندي هنا حامضه شوية صغيره، الا كانت كبيرة ديروا غير النص. صافي، غادي نزيد هذوك القرنفل. يمكن لكم تعوضوا القرنفل بالقرفه، عويدات القرفه. صافي، غادي نسد عليه الكوكوس ونخليه حتى يطيب، تقريبا كياخذ واحد الساعة الا ربع. هنا ملي طاب كتولي اللون ديال الحامض بهذا الشكل هذا كيف ما شفتوا معايا، غامق واحد شويه. صافي، ونخليوه حتى كيبرد. هذا هو الشكل ديالو كيف ما كيجي جميع المعسلات.